نتعرفوا على الاسم. نعم، رمضان دبوش مرت مراد بن عمار دبوش. منين؟ راجلي راقد في السبيطار، توا عنده جمعة ونص. حالتنا بالله العظيم تشكر ربي، عايشين في وضع ما نقولكش باللي نحكي لك. عندك دار ولا ما عندك؟ ما عنديش دار. كيفاش عندي تعيشي مالك؟ كيم بالزرب في الجبل، نحو الزرب ونزربوا فيه. وراجلك يخدم ما مريض. يخدمش؟ منحي كلوة، وتو باش يعمل عملية. وين تو؟ في تونس، شرنيكول، في قسم الكلاو. شنو اسمه؟ مراد بن عمار الدبوس. انت في الانتخابات هذه وفي الظروف هذه مستعدة تبيعي الصوت نتاعك؟ لا. ها؟ ما نبيعش حتى صوت يعني. برغم احتياج؟ بالرغم احتياج، بالرغم كل شيء، المهم مش بالفلوس، المهم تقد تونس ويحسنوني وضعيتي، هذا كما طالبه من ربنا. يعني ماكش حسنوا لي وضعيتي وكهو. لو يجي شكون يعرض عليك يقول لك نعطيك فلوس وتنتخبين؟ لا. ها؟ مستحيل، مستحيل. بقى انت في الظروف هذه شنو تطلبي من اذا فما ناس تحب تعاونك ولا تتدخل لك ولا؟ يعني انت مشكلتك واضحه، راجلك مريض. اي، راعوا لي وضعيته عايش، خاطر المية ديما عايشين في القلب، المية وزق. يعني انت باختصار، انا حسب ما فهمت منك، انك رغم ظروفك ورغم احتياجك ماكش مستعدة باش تبيعي ضميرك، وماكش لا. مستعدة باش تعطي صوتك مستحيل. للناس اللي يحاولوا حسنوا لي وضعيته يرتاح راجلك هاو. انت خذيت. يرتاح.